أهل العراق لما بيكتبوا قلبي بيعملوها كلبي أو قلبي، ليش يعني ما يكتبوا القاف؟ نحن نعرف نقرأ، وهن على فكرة كل لهجتهم بالقاف، يعني إنه ليش بهاي الكلمة بالذات هيك يقعدوا يحكوا؟ الله يسلمك يا سيدي ويسعدك يا رب. صلى الله على محمد. بعرف نحكي قلبي بس قلبي، لا اكتبوها قلبي خلص، ما في داعي تكتبوها ج ك ك، ما بعرف ايش بدي اقول، وترى تلفظوها قلبي يعني، بس بالكتابة بتكتبوها غير. كيف كيف لغة أهل الأندلس ينطقون القاف بالكاف. بس ماشي عندنا حتى بالحكي. أنا كتير ناس بعملهم mute على هاي الكلمة، بكون هن أصلاً على فكرة عنا حتى الغزل ممنوع، يعني كلمة قلبي ممنوع، عم بعملهم mute. أما اللي عم بيجي بيقول بدل قلبي قلبي أو كلبي كلبي مدري شلون، عم طالع من ال live كله، عم حسه عم يحكي كلام مو منيح عن جد. بالفعل صح هيك كتابة أهل العراق. دوم يا رب هالضحكة يا جماعة، أنا بدي سكر. تمام يلا بالإذن.